اقسم بالله لو وشك كله محفر تجاعيد وعندك تجاعيد السنين، معجزة التوم اللي هتخلصك من تجاعيد الوجه وتجاعيد الرقبة وتجاعيد الجسم كامل. هتخلي بشرتك فلتر واصغر منك ب20 سنة. بتحداكي تجربي التوم بالطريقة دي وتشوفي خط تجاعيد تاني في بشرتك. الناس اللي عندها حفر وكرمشة رهيبة وتجاعيد السنين، عليكوا على طريقة التوم لشد اعمق التجاعيد اللي بتتعمل منها دلوقتي كريمات غالية جدا لشد وتحفيز الكولاجين. النتائج من اول ليله. وشك مليان تجاعيد وبقع وسواد وتصبغات، الثلاث حبات دول هم الحل السحري للتخلص من التجاعيد والسواد والبقع. حرفيا هيخلوا بشرتك اصغر منك بكتير. بجد من الحاجات القويه واللي مش هتلاقي اسرع منها في شد البشره وازاله التجاعيد وتفتيح البشره. الله يسعدكم. قبل ما ابدا ما تنسوش دعمي بلايك للفيديو، وما تنسوش تصلوا على سيدنا محمد في الكومنتات، ربنا يجعله في ميزان حسناتكم. ولا بقى كريمات غاليه ولا بوتكس ولا عمليات، عليكوا على الثلاث حبات دول بفضل من الله يخلصوكوا من التجاعيد وهيخلصوكي من التصبغات وهيشدوا بشرتك وهيدوكي نضاره وتفتيح. كل ما عليكي ان انت هتجيبي لي 3 فصوص من الثوم. الثوم موجود عندنا كلنا في البيت، هعمل لك بيه طريقه حتى اصحاب البشره الحساسه جدا هتقدر تستفاد من الثوم في تفتيح وشد البشره وازاله التجاعيد العنيده وفرد التجاعيد من غير اي تحسس تماما. كل اللي انا محتاجاه منك تجيبي لي 3 حبات او 3 فصوص من الثوم. تعالوا نعمل الخلطه مع بعض. هتبداي ان انت تجيبي 3 فصوص من الثوم، وهتبداي ان انت تجيبي مبشره او ممكن تجيبي الهراسه بتاعه الثوم. بس المبشره هتكون افضل. هتبشري الثوم بالشكل ده كده لحد ما تاخديه بالشكل ده. دي طريقه سريعه. خلي بالك هنا انا مش بعمل معاكي طريقه بالثوم لشد التجاعيد العنيده بس، دي كمان هتلاحظي التفتيح والبياض بعد ما تستخدمي الطريقه دي. هتبداي تاخدي 3 فصوص الثوم وتعمليهم بالطريقه دي بس كده. انا مش محتاجه منك غير 3 فصوص من الثوم، هركنهم على جنب وهبدا ان انا اخش معاكي على الخطوه الثانيه. الخطوه الثانيه هحتاج فيها نص كوبايه من الحليب السائل، وممكن تستخدمي بداله زبادي او ياغورت، لكن لو هتستخدمي بدال الحليب السائل زبادي هتاخدي معلقه من الزبادي وهتحطي نص كوبايه من الميه المتفلتره او ميه معدنيه او ميه عاديه مش مشكله، وتقلبي فيها معلقه كبيره من الزبادي وتدوبيها. دي بديل للحليب لو مش متوفر حليب، لكن الحليب من الحاجات الحلوه جدا جدا في شد البشره وتفتيح وترطيب البشره. ما تستغربيش اللي انا هعمله دلوقتي. اللي انا هعمله ده حل سحري، يعني الطريقه الصح لاستخدام كريم الثوم لشد التجاعيد العنيده والناس اللي عندها حفر في الوجه وعندها اسمرار. هتاخدي قطعه بسيطه كده من الخيار. الخيار موجود عندنا وطبعا مش هتكلم عنه كتير وهقول لك كميه الفوائد اللي فيه لشد البشره وترطيب وتفتيح البشره، لكن اعملي بحث عنه قد ايه هو فعال جدا جدا للبشره. هتقطعي شرايح الخيار معايا بالشكل ده كده لشرايح رقيقه جدا جدا بالسكينه كده. هتقطعيه لشرايح بسيطه وهتحطيه جوه الحليب. شايفه الجمال؟ والله وصفه هتدعي لي بعد ما تجربيها، هتحسي بفرق هايل. الوصفه دي كل المكونات اللي فيها فعاله جدا جدا، غير طبعا المكون الاساسي هو الثوم. مضادات الاكسده فيه بتحارب الشيخوخه، بتفرد التجاعيد، بتدي ازاله فعاله لجميع الخطوط اللي موجوده في البشره. طبعا قطعه الخيار دي هتفرق معاكي جدا جدا في النضاره. احنا مش عايزين شد للتجاعيد بس، احنا عايزين كمان ندي نضاره للبشره عشان تحسي ان انت بشرتك مفتحه، بشرتك نضره فيها نور، وكمان فيها ملمس ناعم كده. هتبداي تاخدي معلقه صغيره من حبه البركه او الحبه السوداء، وتبداي تقلبي الحليب مع الحبه السوداء، وكمان معاهم شرايح قطعه كده من شرايح الخيار. بعد كده هتبداي ان انت تجيبي اي طاسه كده او كنكه وتبداي تضيفيه، وبعد كده هتبداي ان انت تجيبي معايا 3 فصوص الثوم دول وتحطيهم مع الحليب وكمان مع الحبه السوداء وشرايح الخيار. هنا بقى هتبداي تاخدي المكونات دي كده على بعضها وهتبداي ان انت ترفعيها على النار. محتاجه ان المكونات كلها تسخن وتغلي مع بعضها عشان تبدا تنزل لك فوائد، لكن على نار هاديه جدا جدا، يعني شعله نار بسيطه. بتحطيها اول ما بتبدا داخله على الغليان، بتعد دقيقتين بالظبط، دقيقتين بالظبط، وبعدين بتقفلي عليها لان انا مش عايزاها تغلي كتير. هي تتقلب على نار هاديه بس تقلبتين 2 تنزل فوائدها، وبعدين بنقفل عليها النار على طول، وهوريكي شكلها هيبقى عامل ازاي. شايفه الجمال والروعه اللي احنا عملناه مع بعض ده؟ شايفه 3 مكونات اللي مفيش ابسط منهم موجودين في كل بيت. انت هتعملي بيهم تقشير، تفتيح، شد للتجاعيد العنيده جدا جدا
ازاله فعاله لجميع الاوساخ المتراكمه والبقع والتصبغات. شايفه الجمال ده؟ تعالي نشوف بقى هنعمل بيه ايه وهنشتغل عليه ازاي. بصي بقى، اول حاجه هتعمليها هتطلعي لي شرايح الخيار معايا اللي احنا حطيناها دي، نزلت فوائدها، كمان خدت من فوائد الثوم، وكمان معاها حبه البركه والحليب، وهنستغلها في حاجه حلوه قوي. فهبدا ان انا اشيلها معايا بالشكل ده كده، بعد ما هي ما استوتش، يعني هي بس غلت حوالي غلوتين اتنين كده فطريت شويه معايا، لكن هي ما استوتش خالص. فهبدا ان انا اركنها كده على جنب، وهبدا ان انا اخد الحليب مع الثوم وحبه البركه، وهبدا اقول بسم الله، هقلبها بس تقلبتين اتنين كده، وهنزل بشويه بسيطه كده من الثوم، لو فيها كده يعني ممكن نشيله، وهنبدا ان احنا ناخد نص الكميه بالظبط من الثوم مع الحليب وحبه البركه، ونص الكميه التانيه ديت محتاجينها عشان هنشتغل عليها ونعمل الكريم، فهخليها زي ما هي كده جوه الكنكه معايا. هبدا ان انا اشتغل الاول على الوصفه الاولى، او الكريم او القناع اللي انت هتستخدميه لشد البشره وفرد التجاعيد. هتحسي ان التجاعيد معاكي كده بتتفرد خالص ومش بتبقى موجوده. هتبداي تاخدي الحليب معايا مع الثوم، وهتبداي تجيبي ماء ورد بسم الله، وهنبدا ان احنا ناخد ادي 1 2 3 معالق من ماء الورد، سواء ماء الورد الاحمر او ماء الورد الابيض عادي. طيب لو مش متوفر عندي ماء ورد ممكن ما تحطيش ماء ورد، لكن الافضل ان انت تستخدمي ماء ورد. بعد كده هتبداي ان انت تجيبي ميه، وهتحطي برده 3 معالق من الميه العاديه. هما فلتوا مني شويه فكده كفايه. هاخد 3 معالق من الميه العاديه مع ماء الورد وكمان الحليب، وهضيفهم بالشكل ده كده على حبه البركه والثوم. بعد كده يا ست البنات هتبداي ان انت تحطي معلقه كبيره من النشا او الكورن فلاور. القناع ده سهل جدا جدا وبسيط. في مكون انا دلوقتي هحطه، لكن اختياري، انا ما بحبش برضو اكتر معاكي في المكونات عشان ما تحسيش او تحسي ان الوصفه كده كتيره او المكونات بتاعتها كتيره. فانا المكون ده بجد بفضله لانه بوتكس فعال جدا جدا للبشره. لو عندك او تقدري تستخدميه حطيه، مش عندك استغني عنه عادي جدا. انا بالنسبه لي بحبه في الوصفه دي بالذات. اولا بوتكس طبيعي في شد البشره ومعروف بفعاليته بتفتيح وشد البشره، وكمان من الحاجات اللي بتقضيلك على ريحه الثوم. فهتبداي تاخدي نص معلقه من القهوه، قهوه سريعه الذوبان عادي، اي نوع قهوه متوفر عندك ممكن تحطيه، وممكن تستغني يا ست البنات عن المكون ده، وعادي جدا ممكن ما تحطيهوش. هتبداي ان انت تاخدي المكونات دي وترفعيها على نار هاديه جدا جدا، تقلبيها تقلبتين اتنين لحد ما تحسي ان القوام معاكي كريمي سايل. اهم حاجه ما تخليش الوصفه تبوظ منك، خليها على نار هاديه مع تقلبتين اتنين. اول ما تحسي ان القوام تقل معاكي حاجه بسيطه اقفلي النار على طول. هبدا ان انا انزل الكريم معايا او القناع بتاعي. شايفه الجمال؟ كريم حلو قوي قوي، هيخلي بشرتك حرفيا مشدوده قوي قوي، وده خاص بالتجاعيد العنيده. هتبداي ان انت تقلبي الكريم كده لحد ما تفكيه، علشان لو فاض منه ممكن تحطيه او تستخدميه لتاني يوم عادي. يعني ممكن لو فاض منه ما ترميش اللي فايض منه. بصي الجمال رهيب، حاجه كده بجد تحفه. تعالى اقول لك هتستخدمي القناع ده ازاي. لكن قبل ما تستخدميه لازم تعملي الخطوه دي، وبعد ما هتعملي الخطوه دي هقولك على التونر ده هتعمليه مرتين بس مدى الحياه، مش هتحتاجي تعمليه تاني. التونر ده خطير في ازاله التجاعيد ونضاره البشره، وده مش هنحتاج فيه غير مكون واحد فقط، بس مش هنستخدمه دلوقتي ليه وقته. هقولك الخطوات اللي انت هتعمليها ورا بعض. فهبدا ان انا اخد معايا هنا قبل ما استخدم القناع ده او قبل ما استخدم الماسك ده، هعمل خطوه شرايح الخيار معايا دي اللي خدت من الثوم وخدت من الحليب. وهبدا ان انا اجيب طبق واسع واحطها بالشكل ده. لو وصلتي لحد الدقيقه دي يسعد قلبك وايامك وحياتك. لو ما حطيتيش لايك للفيديو حطي لايك، الله يسعدك يا رب. وما تنسيش يا ست البنات تحطي او تكتبي تعليق بالصلاه على سيدنا محمد في الكومنتات، الله يجعله في ميزان حسناتك، خلينا كلنا نكسب حسنات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هبدا ان انا اخد شرايح الخيار معايا، ومش محتاجه ان انا اخرمها خالص، هي طريه فنزلت فوائدها فموجود معايا الفوائد بتاعتها. كل اللي انا محتاجاه من شرايح الخيار دي هحط عليها نشا كده جاف زي ما هو كده بودر، وهرشه على شرايح الخيار معايا كده. الخطوه دي مهمه قوي ليه؟ لان هي مش هتخليكي تروحي مركز تجميل تعملي تنظيف لبشرتك، مش هتخليكي تروحي مركز تجميل تعملي ماسكات او تبداي ان انت تشيلي الجلد الميت. الطريقه ديت هتغنيكي عن الخطوه دي وهتعمليها بابسط المكونات. هتبداي ان انت ترشي زي ما انت شايفه كده النشا. بعد كده هبدا ان انا ارش عليها
معلقه من السكر. السكر طبعا مقشر فعال، هو والنشا بيبداوا يخلصوكي من الجلد الميت. وفي مكون بقى هنضيفه دلوقتي عليها، حاجه كده موجوده في كل بيت، لكن دي بقى هتديكي فوران حرفيا لو انت عندك اوساخ متراكمه، او بقالك كتير ما عملتيش تقشير او تنظيف لبشرتك، وبشرتك جواها او جوه المسام فيها اوساخ كتير. هتبداي تجيبي بيكنج باودر وترشي رشه من البيكنج باودر او خميره الحلويات على شرايح الخيار بالشكل ده كده، رشه بسيطه خالص. البيكنج باودر من الحاجات اللي بتدي كميه تنظيف للبشره فظيعه بالشكل ده. بعد كده احنا طبعا طالما حاطين بيكنج باودر مش هنعصر ليمون او هنحط حامض ليمون، ليه؟ علشان البشره الحساسه. فهبدا ان انا اجيب ميه وهبدا ان انا ارش بدل الليمون ميه، عشان بشرتك برضو لو حساسه يعني هي المفروض تحطي شويه ليمون، لكن الليمون هيكون حامي شويه لو الوصفه فيها بيكنج باودر. فالافضل ان احنا نستخدم الميه العاديه، هتدينا تنظيف وتقشير مع البيكنج باودر، لكن في نفس الوقت مش هتسبب لنا تحسس لو بشرتنا حساسه. زي ما انت شايفه كده هي عملت فوران عشان احنا حاطين بيكنج باودر. الافضل قبل ما تستخدميها بالطريقه اللي انا هقول لك عليها دي، سيبيها بس شويه تتفاعل مع بعضها، يعني سيبيها حوالي مثلا دقيقه كده ولا دقيقتين، وبعد كده ابداي استخدميها. طيب هقول لك على الطريقتين دول، وبعد كده هنختم بده، لان دوت اخر حاجه هتختمي بيها واخر حاجه هتعمليها في الطريقه. اول حاجه هتبداي ان انت تستخدميها هي المقشر والمنظف. ده مهم جدا جدا كمان لتقشير الاوساخ وتقشير الجلد الميت. هتبداي ان انت تيجي على بشره نظيفه وتاخدي الشرايح دي. اول حاجه هتعمليها هتاخدي اول شريحه معايا وتبداي تعملي بيها عمليه فرك ومساج على الوجه. دي اول خطوه تعملي فيها خطوه مساج على الوجه عشان تنضفي وتفركيها بالشكل ده كده، تمام؟ بعد ما هتاخدي دي وتفركي بيها، شايفه هي طريه معايا ازاي؟ هتبدا ان هي تشتغل معاكي على طول، تمام. بعد ما هنقعد نفرك كويس قوي، هنبدا بقى ناخد الشرايح دي ونبدا نوزعها على البشره بالشكل ده. يعني خدنا اول شريحه عملنا بيها الحركه دي، وبعد كده هنبدا ان احنا ناخد بقيه الشرايح دي وهنيجي كده على البشره، ونيجي نروح حاطين الشرايح معايا كده اهو كلها على البشره كلها كده، ونبدا نعد بالظبط 10 دقائق الشرايح دي موجوده، او 15 دقيقه لو عندك وقت. وبعد كده بنبدا ان احنا نشيلها كده اهو، ونبدا بقى نغسل او نشطف بشرتنا بالميه العاديه، لكن ابعدي عن الميه الساخنه او الميه الدافيه، اغسليها بميه عاديه خالص كده من الحنفيه. بمجرد ما هتغسلي مكانها بالميه العاديه وقبل ما تستخدمي القناع، هتحسي ان انت بشرتك نورت. بصي في المرايه وشوفي الفرق في دي. بس تعالي بقى اقول لك هتستخدمي القناع ازاي. هتبداي بقى تاخدي الماسك معايا او الكريم معايا او القناع معايا، وهتنشفي وشك بعد دي مباشره على طول، مش هنريح البشره. وهنبدا ناخد الكريم، كريم الثوم الرهيب والحليب، وهتبداي ان انت تدهنيه بالشكل ده كده على وجهك كله، بس ابعدي عن منطقه تحت العينين. مش محتاجين نحط فيها حاجه دلوقتي، هقولك ازاي تستخدمي او تستفادي بتحت عينيكي، لكن ما تحطهاش تحت عينيكي قوي، سيبي بس منطقه تحت العينين. هقولك اخر الفيديو تعملي فيها ايه. هتبداي ان انت تحطي الماسك كله على الوجه والرقبه وتسيبيه 30 دقيقه كامله لحد ما يجف تماما على بشرتك ويشد البشره. بعدين بتشيليه عن طريق الفرك بحركات دائريه، وبتغسلي وشك كويس جدا بالغسول المناسب لبشرتك. بعد كده بقى، بعد ما تغسلي مكانه، هقول لك سريعا على منطقه تحت العين بتعملي ايه فيها، عشان منطقه تحت العين بيكون حساسه شويه، تمام؟ بتبداي ان انت تاخدي نص معلقه من القهوه على معلقتين من زيت اللوز وتدوبيهم مع بعض، وتبداي تفرديهم على منطقه تحت العينين بحركات دائريه، وسيبيه ربع ساعه بس. ولا تجاعيد ولا اسمرار ولا سواد ولا هالات تحت عينيكي، دي اعمليها بعد ما تخلصي الطريقتين دول. تعالوا بقى نختم بالتونر ده، وبعد كده هقول لك هتستخدمي او هتستمري عليها لمده قد ايه. التونر ده سهل وبسيط، انا مش محتاجه فيه غير مكون واحد بس موجود برضو عندنا كلنا. هتبداي تجيبي زيت الزيتون، وهتاخدي معلقه من زيت الزيتون وهتحطيها بالشكل ده كده على التونر وتقلبيه وتدوبيه كويس قوي. وانصحك نصيحه لوجه الله، يعني الخطوات دي اعمليها ليلا. انا بالنسبه لي دايما من اول ما بدات القناه، من بقالي اكتر من 6 سنين، بقول يا جماعه الماسكات مش بتتعمل بالنهار، الا ماسكات معينه كده صباحا وبالليل وبالنهار، لكن معظم الماسكات او 90% من الماسكات الطبيعيه بتتعمل ليلا علشان تستفادي منها استفاده كامله. فالافضل ان انت تعملي الخطوات دي بالليل. بصي يا ست الكل، هتبداي ان انت تاخدي انه التونر ده بعد ما تقلبي فيه زيت الزيتون، وبتبداي بقى تختمي بيه بقى، تروحي دهناه كله على وشك. تقدري تنامي بيه يبقى ممتاز، ما عرفتيش تنامي بيه يبقى سيبيه نص ساعه على الوجه، وبعد كده اغسلي بشرتك.
ده بقى اللي هيختم بقى معاكي وهيديكي بقى ايه النعومه، ويديكي الشد ويديكي النضاره. الخطوات دي بقى هنعملها كل قد ايه؟ دي بقى هتستخدميها مره كل اسبوع، مره كل اسبوع هتفرق معاكي جدا جدا. او لو مش هتقدري يبقى مره مرتين في الشهر. الخطوات دي كلها انت بتعملي جلسه، لو عملتيها مش هتحتاجي ان انت اي كريم تشتريه من بره. بجد هتحسي ان انت كل اللي هيشوفك هيسالك انت بتعملي ايه ببشرتك. جربوها بس المره دي وشوفوا النتائج الفوريه. انتوا نفسكم من غير ما انا اقول اعملوها تاني هترجعوا لها تاني، لانها بجد حلوه قوي. احتفظي بالفيديو عشان لو في حاجه فاتتك ترجعي وتعرفي الطريقه الصح. يا رب اكون قدرت افيدكم. اشوفكم على خير والسلام عليكم.